قال خرب ده يجي مناظر شو اللي كودي فوق معك فوق ما قصر بدروي منزل النور تياش مشون خار ماركو شو شال شو تيا أخون جار شو لك تكون أخون يا شون يا شون يا تقول مجرى يا شون يا فوتر فوتر مين يا شون يا بس معك صوت بس يا بس ما بسنا ما بسنا اي يا منزل النور اجرا تجرا نص ما بسن لا بس شو لا يا मैं छोड़िए खुदा कुरान में नला तरुदा